السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بألف خير. النهاردة ان شاء الله وصفة جديدة وفيديو جديد هنعمل مع بعض البكاكين او البكاكين زي ما بتقولوا عليها ما بتسموها. النهاردة ان شاء الله هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة، ما بتاخدش لا وقت ولا مجهود. يعني هتعمليها وهتعتمدي الوصفة دي لسحور رمضان. رمضان خلاص على الابواب، كل سنة وحضراتكم طيبين. النهاردة ان شاء الله هنعملها بطريقة سهلة وحلوة جدا جدا. الوصفة جميلة جدا، لازم تجربوها. يلا نشوف مقدارنا ونشوف هنعمل ايه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. يا ريت قبل ما نبدا بس الفيديو تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس على الكل علشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي اول باول. يا ريت ما تنسوش اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. ويلا نسمي الله ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا رسول الله، صلوا عليه. يلا نشوف مقاديرنا حبايب قلبي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا معايا هنا كيلو من الدقيق الابيض او متعدد الاستخدامات عادي جدا. معايا معلقتين كبار من السكر. معايا ربع معلقه صغيره او نص معلقه صغيره من البيكنج باودر. تمام كده اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. خلاص، وهحط كمان دلوقتي معلقه كبيره او كيس من الخميره الفوريه. تمام، بما يعادل معلقه كبيره وربع من الخميره الفوريه. خلاص اهو بالشكل ده. هقلب كده واحط كمان رشه من الملح وهقلب دلوقتي كده اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، علشان ابدا اعجن باللبن الرايب او بالحليب. انا روبت الحليب بصراحه، ما كانش عندي لبن رايب، فجبت الحليب وحطيت عليه معلقه من الخل وسبته شويه ورب معايا بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هبدا اعجن بيه اهو. انا حطيت اول كوبايه، تمام، واحط كمان نص كوبايه وهخلي النص الباقي. يعني هعجن بالتدريج، هنزل بالسوائل بتاعتي بالتدريج. خلاص هبدا اعجن كده معاكم اهو، وهقول لكم اخدت معايا قد ايه من الحليب او من اللبن الرايب. تمام، خلاص اهو هبدا اعجن كده بشويش وبالراحه معاكم واحده واحده. تمام، انا بنزل كده بالتدريج من بالحليب بتاعي او باللبن بتاعي. خلاص اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طريقه سهله وبسيطه، وكمان هتعتمدوا الوصفه دي ان شاء الله لسحور رمضان. زي ما قلت لكم دايما احنا بنحب نسحر بالبكاكين او البكاكين زي ما بتقولوها. خلاص تمام كده. انا هنا كانت حبايبي كنت خلاص خلصتها. اخدت معايا 3 كوبايات من الحليب او 3 كوبايات من اللبن الرايب. تمام، هبدا اضيف لها اضافه حلوه جدا جدا بتخلي ريحتها وطعمها وبتديها طراوه وهشاشه جميله جدا. كوبايه من السمنه، تمام، او كوبايه الا ربع. تمام، انا حطيت لها بصراحه كوبايه الا ربع. سمنه على زيت، سمنه على زبده، زبده على زيت، زبده على سمنه، الموجوده عندك، واي ماده دهنيه ضيفيها براحتك. تمام، هنضيف لها طبعا بعد ما خلصناها كده عجين وخدت معايا 3 كوبايات من الحليب. بدات انزل بكوبايه الا ربع من السمنه وهبدا اعجنها كده حلو جدا. تمام، هتتقطع معاكي وهتتفرول معاكي. افضلي اعجني لحد ما تتكون عجينه ناعمه وطريه وبتلزق زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام، انا هنا كنت خلاص خلصتها. هسيبها تختمر معايا اهو. هغطيها بستريتش راب وهغطيها بفوطه وهسيبها في مكان دافي تختمر معايا. اول ما تختمر معايا هوريها لكم دلوقتي وصلت معايا واختمرت معايا وبقت جميله ازاي، علشان نبدا نشكلها ونشوف هنعمل ايه. خلاص انا هنا غطيتها اهو. هنبدا كده نشوفها. هنا طبعا البوله بتاعتي كبيره، مش هتملى البوله بتاعتي كلها، فالبوله دي بتشيل ما شاء الله 3 كيلو من الدقيق. خلاص، فهي كده اختمرت معايا وبقت زي الفل. هبدا اقطعها كده لكرات صغيره او وسط، يعني على حسب الحجم اللي انت عايزاه في الرغيف بتاعك اعمليه. عايزاها وسط، عايزاها كبيره، عايزاها صغيره، في ايديكي انت بتشكلي وانت تتحكمي فيها. خلاص اهو طريقه سهله وبسيطه وما بتاخدش وقت خالص خالص بجد. كمان من العيش اللي احنا بنحبه جدا جدا وبنعشقه في سحور رمضان اهو. تمام اهو كده حبايب قلبي. هبدأ كده اخد كورات وابدأ اشكلها واسويها كده واسيبها ترتاح معايا. طبعا انا بحط الكورات دي على فوطة وبغطيها برضو بفوطة او بورق استرتش او كيس بلاستيك، كيس تلاجة عادي، تفتحيه وتغطي بيها العجين بتاعك علشان الكورات بتاعتك ما تنشفش منك وتعمل وش كده او قشرة للرغيف بتاعك. خلاص اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده.
بس انا عندي طلب بطلبه منكم تنزلوا تشتركوا لو مش مشتركين في القناه، وكمان ما تبخلوش عليا في اللايك. الناس اللي بتخش وبتتفرج على الفيديو ما بيهونش عليها تحط اللايك ولا بتشترك في القناه، والله ما هتخسري اي حاجه. اشتركي في القناه وان شاء الله وصفاتي كلها هتعجبك. تمام. انا هنا بقول لكم خلاص خلصت الكورات بتاعتي كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا غطيتها كده وهبدا اخد اول كوره انا بدات بيها علشان ابدا اشكلها. هرش رشه بسيطه كده من الدقيق وهبدا كده اشكل الرغيف بتاعي او الكوره بتاعتي. تمام. اهو هرش رشه خفيفه جدا جدا من الدقيق. تمام. ما تكتريش الدقيق علشان ما يعملش معاكي وش مجير. خلاص هبدا افردها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه. انا طبعا عامله العيش بتاعي صغير، فزي ما حضراتكم شايفين كده اهو بالشكل ده. تمام. انا فردته بالسمك اللي انتوا حضراتكم شايفينه ده. خلاص كده هبدا احطه برده على صينيه محطوط عليها فوطه، محطوط عليها برده مغطياها بفوطه. تمام. علشان بعد الفرد انا هسيبهم ربع ساعه يرتاحوا معايا. انا ما ينفعش ان انا هسوي على طول، انا لازم اسيب العيش بتاعي يرتاح ربع ساعه. خلاص بالشكل اللي انتوا شايفينه ده حبايب قلبي. طريقه سهله وبسيطه جدا جدا، ما بتاخدش وقت خالص خالص. هتعمليه طب هقول لك كمان على طريقه تفريزه باذن الله ان شاء الله في اخر الفيديو، بس كملي معايا الفيديو للاخر. خلاص. يعني لو عايزه تعملي كميه حلوه وتشيليها في الفريزر انا هقول لك تشيليها ازاي. تمام. هتطلعيها كانها طازه معاكي وكانك لسه مطلعاها من الفرن. بجد جميل جدا جدا اهو يا حبايب قلبي. تمام. اهو كده. طبعا لو عندك مكنه البكاكيم او مكنه العيش افردي عليها عادي هتريحك، وكمان هتسرع معاكي في الوقت، مش هتاخد معاكي وقت خالص. اهو كده. انا كده بحاول انفض اي دقيق زياده على الرغيف بتاعي. انا هنا كنت خلاص خلصت الكميه بتاعتي كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا طبعا مغطياه وحطاه على فوطه ومغطياه بفوطه. هبدا كده اجيب الصينيه بتاعتي علشان ابدا اشكل. انا هعمله على عين البوتاجاز من فوق، يعني مش هعمله في الفرن. تمام. انا هنا سبت الصينيه تسخن معايا حلو جدا، حطيت الصينيه وسبت الصينيه تسخن معايا جدا، وبدات احط فيها العيش بتاعي. تمام. اول ما يتشمع معايا كده هبدا اخد الصينيه بتاعتي واحطها تحت الشوايه. تمام. كملوا بس الفيديو للاخر علشان تعرفوا طريقه التسويه الصحيحه. طريقه جميله جدا جدا. بصوا اهو العيش بدا يتشمع معايا. انا طبعا هلف الصينيه كل شويه، يعني كل 5 ثواني او 10 ثواني هبدا الف الصينيه. تمام. اتشمع معايا كده هبدا انزله كده تحت الشوايه. الشوايه طبعا انا كنت مشغلاها تسخن معايا الفرن وتسخن الفرن معايا. هبدا انا انزل كده بالصينيه بتاعتي تحت الشوايه بالشكل اللي انتوا شايفينه. بصوا ما شاء الله العيش بتاعي بيقب ازاي وبقى جميل ازاي. طبعا انا هضير الصينيه كل 10 ثواني زي ما حضراتكم شايفين كده. بصوا كل العيش بتاعي قب معايا وبقى زي الفل وبقى جميل جدا جدا. بصوا اهو هو بيحب بس النار العاليه. اي عيش يا جماعه بيحب النار العاليه. هتديله نار عاليه هيديكي عيش وهيديكي طراوه. لو سبتيه على نار هاديه هينشف ومش هيقب معاكي. طبعا هنا زي ما حضراتكم شايفين كده انا كنت طلعت اللي تحت الشوايه وبدات احط غيرهم. خلاص اهو الشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا الصينيه لازم تكون سخنه تحت فوق عين البوتاجاز، وتبداي تنزلي بيها على العيش بتاعك. هتبداي برضو بعد ما يتشمع العيش هتبداي تاخديه كده تحت الشوايه علشان يبدا ينفخ معاكي. خلاص هو بصوا ما شاء الله بدا ينفخ معايا ازاي على عين البوتاجاز. دخلته هنا تحت الشوايه علشان ينفخ معايا ويستوي معايا وياخد لون جميل حلو كده زي ما بتشوفوا البكاكين ما بتشتروها من بره. طبعا البكاكيم دي مشهورة في الفلاحين وهم بصراحة بيحبوها وناس زي الفل. احلى مسا عليهم. خلاص حبايب قلبي كده. بصوا طريقة سهلة جدا جدا. بصوا ما شاء الله. بصوا العيش بتاعنا بيقب جميل ازاي اهو. طبعا انا النار كمان يعني شويه متوسطه عندي بتاعتي الفرن. لو عندك نار عاليه الفرن البلدي بتاعتنا بتبقى جميله جدا جدا، بينتفخ معاكي بسرعه وبياخد لون بسرعه وبيبقى طري وبيبقى جميل جدا جدا. خلاص لو حابه تضيفي طبعا على العجينه اللهم صل على سيدنا محمد فانيليا ضيفوا عليها، بس انا بحب اشم ريحه العيش بصراحه وريحه السمنه في العيش في العيش البكاكين. تمام. لو حابه تستبدلي السمنه الجنه اللي انا استخدمتها تستخدميها سمنه بلدي هتكون زي الفل. هي طبعا مشهوره بالسمنه البلدي. تمام. وباللبن الرايب. فالموجود عندك ما توقفيش نفسك على حاجه، الموجود عندك اعمليه. خلاص اهو
بصوا بياخد يا دوب لون معايا من تحت بسيط كده على عين البوتاجاز، وببدا كده ادخله تحت الشوايه على طول. طبعا بيبقى لسه بيقب معايا على عين البوتاجاز، يعني اتشمع معايا وبيقب معايا. خلاص هبدا كده اخده وادخله اللهم صل على سيدنا محمد تحت الشوايه. خلاص كل ده على عين البوتاجاز، يعني مش هتاخدي وقت ولا مجهود خالص. بصوا ما شاء الله بينفخ ازاي وجميل. بصوا من كتر ما هو بينتفخ معايا وبيقب معايا بيفرقع، يعني بيروح راجع تاني. بصوا اهو بالشكل ده. تمام. خلي بالك علشان الشوايه ممكن تاكله منك وتلسعه منك في اي لحظه، فعينك عليه يعني كده وما تسيبهوش. خلاص اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده حبايب قلبي. بصراحه طريقه سهله وجميله، بتستمتعي جدا جدا وانت بتعملي البكاكين ده بصراحه في البوتاجاز. احلى يعني احلى بكتير بصراحه، واسهل من الفرن البلدي. هنا كنت خلاص خلصت الكميه بتاعتي كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصوا جماله، بصوا تحفه بجد. اللبن كمان مخليه لونه فاتح ولونه جميل. اخد لون معايا جميل تحفه في الشوايه. بجد طريقه سهله كمان، طري وهش ويتفتح معاكي بكل سهوله وقابب ومنفوخ وجميل جدا جدا. خلاص جربوا الوصفه بتاعتي النهارده، ويا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، انتظروني. اقول لكم يا حبايب قلبي جربوا البكاكين بتاعتنا. بس يا ريت قبل ما امشي لو مش مشتركه في القناه انزلي على الزرار الاحمر اللي تحت اشتركي في القناه وفعلي الجرس، علشان كل ما انا اعمل فيديو ينزل لك اشعار ويوصل لك اشعار بيه. ما تنسيش اللايك، حطي اللايك، اللايك مش هيخسرك اي حاجه. كمان كومنت جميل زيك برايك في الوصفه. واشوفك ان شاء الله في فيديو جديد، انتظروني الفيديو الجاي. اشوفكم على خير، كل سنه وحضراتكم طيبين. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، حفظ الرحمن حبايب قلبي. اسيبكم شويه مع العيش الجميل واقول لكم مع السلامه. باي باي.